بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أرجح العرب ميزانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد القانتين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أوضح العرب بيانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأورعين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أفصح العرب لسانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أشمخ العرب إيمانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أحل العرب كلاما. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أرجح العرب ميزانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد القانتين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أوضح العرب بيانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأورعين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أفصح العرب لسانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أشمخ العرب إيمانا.
الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أحل العرب كلاما. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأكرمين. اللهم اقذف في قلبي رجاءك واقطع رجائي عمن سواك، حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم وما ضعفت عنه قوتي وقصر عنه أملي ولم تنته إليه رغبتي ولم تبلغه مسألتي ولم يجر على لساني مما أعطيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين، فحصني به يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أرجح العرب ميزانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد القانتين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أوضح العرب بيانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأورعين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أفصح العرب لسانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أشمخ العرب إيمانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أحل العرب كلاما. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي
أرجح العرب ميزانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد القانتين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أوضح العرب بيانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأورعين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أفصح العرب لسانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أشمخ العرب إيمانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أحل العرب كلاما. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأكرمين. اللهم اقذف في قلبي رجاءك واقطع رجائي عمن سواك حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم وما ضعفت عنه قوتي وقصر عنه أملي ولم تنته إليه رغبتي ولم تبلغه مسألتي ولم يجر على لساني مما أعطيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين فحصني به يا رب العالمين.